السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفات وتدابير صافية، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بوصفة طبيعية لعلاج السعال الحاد. هذه الوصفة تنفع باش نعالجوا السعال، نطردوا البلغم، تنفع أيضا لرم يعانوا من آلام في الصدر، ضيق في التنفس، يعني تنفع لجميع أنواع السعال والأنفلونزا. راح نحتاج فيها إلى بصلة تكون حمراء، من الأحسن بصلة حمراء، لأن البصل الأحمر يعتبر مطهر ومضاد حيوي طبيعي. إذا ما عندكش بصل أحمر استعملي بصل أبيض أو أصفر. المكون الثاني اللي نحتاجه هو ملعقة من العسل. إذا ما كانش عندك عسل تقدري تعوضيه بالسكر. المهم تستعملي بصلة حمراء مع العسل أو بصلة حمراء مع السكر، نفس الشيء اللي يكون متوفر عندك ديريه. إذا راح نقشر هذه البصلة الحمراء. هنا بعد ما قشرتها راح نبرشها في المبرشة. إذا عندك مطحنة كهربائية تقدري تطحنيها في المطحنة. راح نبرشها هنايا كامل. وهذا الوصفة طبيعية ومجربة تاع الأجداد، يعني كانت أمهاتنا وجداتنا يديروها زمان، يعني ما كانوش يشروا الأدوية، كانوا يحضروا وصفات طبيعية في المنزل. يعني راح نخدموا سيرو بهذا الوصفة ولا شراب يعني مضاد للسعال. هنا بعد ما برشت هذيك البصلة راح نجيب علبة يكون فيها غطاء بهذا الشكل، نفرغ هذيك البصلة اللي كنت برشتها. إذا عندك كمية كبيرة تاع البصل ديري علبة كبيرة، أنا هنا درت علبة صغيرة. إذا نفرغوا هذيك البصلة اللي كنا برشناها ونزيدوا عليها العسل، 2 ملاعق ولا 3 تاع العسل. إذا ما عندكش عسل استعملي السكر، لأنه نفس الشيء راح يذوب هذاك السكر، راح يمتزج مع العصير تاع البصل ويذوب. أنا هنا راح ندير العسل والسكر، ملعقة عسل وملعقة سكر، ملعقة حتى الملعقتين سكر. يعني هذاك السكر راح يتخلط مع الماء تاع البصل ويذوب، ماهوش راح يبقى هكذا حبيبات. إذا نخلطوا هكذا جيدا، ومن بعد نغلقوا هذيك العلبة تاعنا ونخلوها لمدة ساعة كاملة. إذا في هذيك الساعة البصل راح يخرج العصارة تاعو ويذوب هذاك السكر والعسل، راح يمتزجوا مع بعض. دوكا انا نخليه ساعة ونصفيه ونوريكم كيفاش صفيته. وهاوليك المشروب تاعي بعد ما صفيته، هذا هو الماء ولا العصارة اللي خرجتها من البصل. تصفيه في مصفاة عادية، يعني هنا راهو ممتزج البصل الأحمر مع العسل والسكر. إذا هذا المشروب راح نتناولوه، هو اللي راح يعالجنا من السعال والأنفلونزا، يعني يعتبر كدواء طبيعي. راح نتناولوه 3 مرات في اليوم. نتناولو ملعقة كبيرة صباحا على الريق، وملعقة قبل الغداء، وملعقة قبل العشاء، يعني 3 مرات في اليوم. تتناوليه لمدة 3 أيام راح تشفي تماما من هذا المرض. يعني الشفاء من أول يوم راح تلاحظي بتحسن كبير جدا، راح يختفي السعال، يختفي البلغم، تختفي جميع الآلام الصدرية. بالنسبة للأخوات الحوامل يقدروا يستعملوا هذه الوصفة عادي جدا، ما فيهاش ضرر لأنه مكونات طبيعية. الأطفال أيضا يقدروا يتناولوا هذه الوصفة 3 مرات في اليوم. واللي عندهم أي سؤال يكتبوه لي في التعليقات. ما تنسونيش بالجيم والاشتراك، وإلى اللقاء.